هي منا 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 دور منا دور منا. يوم بالدار انا ما حبش يفهم يا. ايا روح. مشى معايا à pied. السلام عليكم، مرحبا بكم toujours في محلات Tom and Jerry Family Plus. صحتو هذا نستناو ال live يطلع معانا ونبداو نوري لكم les articles اللي راهم متواجدين في المحل. بارطاجيو لنا برك ال live maximum. بارطاجيو لنا ال live خاوتي باش نديرو tour في المحل، تشوفوا واش كاين واش ما كاش. كيما عودناكم دائما نطلعوا عليكم ب live. صباح جيت درت live mais ما طولتش بزاف، كان اقبال ما شاء الله اليوم، كان غاشي كبير الله يبارك، donc ما قدرتش ندير live. بارطاجيونا برك le live maximum خاوتي، واللي راكم في الصفحة ديروا لنا abonner، اللي راكم في ال live ديروا لنا abonner في الصفحة. نذكركم مكان المحل متواجدين في صحتو هذا اللي راهم جدد معنا في ال live. بارطاجيو لنا ال live maximum. ام معتز وعليكم السلام اختي، مرحبا بك. بارطاجيو لنا ال live maximum خاوتي، واللي عنده كاش استفسار ولا سؤال يبعث لي، نسيو نجاوبوكم كامل، خاطر في ال privé ما نوصلوش نجاوبو كاع الاسئلة، كاين ضغط et tout ما نلحقوش نجاوبوكم كامل. donc اللي عنده سؤال ولا يبروفيتي هكا في ال live يبعث لي نجاوبكم. بالنسبة للاسئلة اللي تعاود بزاف على التوصيل، التوصيل ما عندناش للاسف، التوصيل غير متوفر. وبالنسبة لمكان المحل، يعني هذوما الاسئلة اللي يوصلونا بزاف. مكان المحل رانا متواجدين في صحتو هذا، الجزائر العاصمة، صحتو هذا بالضبط في زوج عيون قدام la station تاع le métro. مازال كاين سراول ولاد 120، oui مازالهم disponibles، مازالهم كاينين اختي. voilà بالنسبة للمسابقه عشية ان شاء الله جهة 7 هكاك رايحين ندير لكم فيديو على الفائزات. حظ موفق للجميع، يعني الفائزات راهم باينين تشوفوهم نتوما بعينيكم، يعني ديروا ال tirage معايا، يعني ما كان بكل شفافية tirage حيكون. voilà بارطاجيونا برك ال live maximum. اللي سقساتني على السراول رشيده، هاهم ليك les pantalons اللي قعدوا لنا تاع 120. هاهم ليك شوفي اختي، هاهم ليك هادوما OshKosh في l'original، حاجة شابه، يجوا بلاستيك هكا من تحت. هاهم ليك كاين هكا في ال bleu nuit، كاين في ال noir، كاين في الموتارد، قعدت حبه زوج حبات هكا في grenat، وقعدوا لنا ال marron. هادوما كامل داروا 120، وكاين تاع 130، كاين 145، كاين 150، حتى ل 220، يعني ما كاش فوق 220. سراول ما عندناش فوق 220 que ce soit fille ولا garçon. voilà ما عندناش سراول يديباسيو هاد ال prix. وري لي les robes نتاع عامين من فضلك. bien sûr اختي دوك نوري لك. بسم الله نبداو. عندنا هاد الموديل عامين، هذا دار 5600، 560 الف. قعدت هكا حبه في ال rose، حبه في ال rose بال bleu ciel، وقعدوا لنا هكايا في ال bleu nuit. هادو يبداو ابتداء من عامين. عندنا هاد الموديل تاني عامين، اللي يحب حاجة chargée et tout. هاوليك هذا راهو برومو، هذا كان يدير 800 الف، راهو 550. ها شوفوا شحال كان يدير، كان يدير 880 الف، راهو 500 الف. قعدوا لنا زوج حبات dedans، اللي يحب حاجة chargée tout ça. ça va دقيقة برك. سمحوا لي برك. Voilà، هاي ليك la robe اللي قلت لكم عليها، اللي يحبوا حاجة chargée tout ça. Voilà، راهي 5000 دينار، كانت دير 8800. Voilà، تجي 3 pièces هادي، تجي عندنا la veste، la robe من الداخل، تجي فيها سلسلة وتجي فيها ceinture قعدونا وتجي فيها le chapeau. هاي لك فيها هكا في ال vert وفيها هكايا في ال rose. هاي لك فيها ال vert وفيها ال rose. Voilà، بارطاجيونا برك le live maximum خاوتي. هاوليك بارطاجيونا ال live maximum، طلعونا ال live. ورينا مع ال prix. Oui bien sûr، مبينين les prix اختي. شوفي، فوق chaque article تلقاي هاد la plaque، من التحت فيها ال prix ومن الفوق فيها l'âge disponible. دخلوا برك ابونيونا الصفحة كامل، راكم تشوفوا في ال live، دخلوا ابونيو الصفحه. Voilà، عندنا تاني في العامين. واش عندنا تاني في العامين؟ طلعوا لنا برك ال live خاوتي، طلعوا لنا le live maximum. وريلنا prix وين جاي exact. رانا متواجدين في ساحة شهداء اختي، في الجزائر العاصمه، ساحة شهداء، قدام la station تاع المترو. كي تكون رايحة لباب الواد نجوك على la droite، يعني غير تخرجي من la station تاع المترو سقسيهم على محل تومي جيري سوبرمان، يورولك المحل. كاين تاني هاد les robes، هادو ما تاني حاجة ما شاء الله. طلعوا لنا برك ال live خاوتي، بارطاجيو لنا ال live maximum، طلعوا لنا ال live. هاوليك هادو ما كامل فيهم حتى العامين. Voilà، طلعوا لنا ال live، بارطاجيو لنا ال live maximum. كاين هاد les petites robes تاني لهنا مع la veste تاعهم. هادوك les robes كل وحده وال prix تاعها، يبداو من 195 الف حتى ل 295، كل وحده وال prix تاعها. كاين هادي تاني دارت 490 الف، هادي تجي deux pièces، تجي عندنا la veste هكا طويلة مع la petite robe من الداخل sans manches. Voilà la robe كيفاش تجي، حاجة بزاف شابه، تجي هكا من في les épaules، حاجة مخدومة ما شاء الله. كاين هكا في الباج، كاين في البوردو، كاين في ال rose clair، وكاين في الكريم هكا genre miel، تاني très belle couleur. بارطاجيونا برك ال live خاوتي، وكامل اللي راكم تشوفوا في ال live دخلوا ابونيونا الصفحة، دخلوا كامل ابونيونا الصفحة. اسراء الجنة ما شاء الله، شكرا حبيبتي ربي يحفظك. نذكركم مسابقة عشية على 7 ان شاء الله، عشية على 7 ان شاء الله رايحين نديرو le tirage باذن الله. Voilà، إسراء الجنة شفتك حبيبتي، شفتك كي مشاركة، راكي إن شاء الله مع الأوائل إن شاء الله. إن شاء الله يا ربي تكوني مع 3 الأوائل ما شاء الله تبارك الرحمن. أم ريتاد شكرا حبيبتي ربي يحفظك. ميمي سلعة top شكرا اختي ربي يحفظك، ربي يباركم في رزقكم، شكرا آمين يا رب. هام لك les robes bébé. يعني من هذا المنبر نشكروا كامل الناس اللي جاونا، كان اقبال ما شاء الله اليوم السبت، كان اقبال الله يبارك. بارطاجيونا برك le live maximum باش كامل الناس تستفاد معانا. بارطاجيونا ال live باش نكملوا. رائعين، شكرا اختي ربي يحفظك. بارطاجيونا برك ال live، واللي راهم la première fois يلتحقوا بال live تاعنا يدخلوا يابونيو الصفحة. كاين تاني les ensembles ولاد 12 سنه، les ensembles ولاد 12 سنه، دوك نوريلك اختي. غاربه. ام كاين les ensembles ولاد 12 سنه. نعم. عندكم les tricots تكو؟ Fillettes، garçons ما عندناش، garçons non، عندنا les bustiers fillettes. ما قدرتش نجوز. سمحوا لنا نجوزوا برك. خويا الاخر، والله غير الاخر سبا، ربي يحفظ. هذا كنت من قبل تجي، خلاص هاوليك واش. تاع 12 سنة هم لي كاينين. والله غير خلاص. كاين هادوما تاع سكاي، يجي هكا veste bleu pull من داخل coton demi-manches، حاجة شابه، وسروال جين ديالو فيه هكا noir قاعدة حبه، وفيه ال marron وفيه ال vert وفيه البيج، يدير 750 الف، يلبس من 10 ل 14. كاين هذا الموديل تاني يجي فيها الكلام، فيها حتى 24. يجي style parka، تجي طويلة la veste ديالو. بدا تاني. هاوليك la veste تاعو تجي طويله. تحبوا انت classique sport. Voilà، bleu من الداخل و le pantalon. عندنا هكا ال marron، عندنا البيج، عندنا ال vert وعندنا ال noir. هذا دار 7300، وهذا قعدت لنا حبه منه normalement 13 14، voilà 13 سنه، هذا دار 670، قعدت لنا حبه منه. اسمح تفضلي، سلعتكم رائعة، شكرا، ربي يحفظك اختي. طلعوا لنا برك ال live، يعني ما طلعوا لنا برك le live maximum خاوتي، بارطاجيو لنا ال live. ها مازال كاين النخلة المثمرة حبيبتي، مازال كاين les modèles. كاين هذا تاع البوتشامو تاني، لبس حتى 14 سنة، بالجين، بالسروال جين، هذا تاني ما شاء الله. هاوليك كاين هذا تاني la rose. مساء الورد، مرحبا بكم. اللي la première fois يلتحقوا بال live تاعنا يدخلوا يابونيونا الصفحة باش يوصلكم جديد، حيكون arrivage ان شاء الله هذا الاسبوع باش كامل تلحقوا به ان شاء الله وتكونوا à jour معنا. دخلوا برك ابونيونا الصفحة. شكرا حبيبتي، ما شاء الله، شكرا. كاين تاني ال bébé، عندنا تاني ال bébé، عندنا من عامين ل5، من 6 ل10، يعني كاين tout âge، يعني الله يبارك. كاين من nouveau-né 6 mois حتى ل 14 سنة، فهادو في les ensembles. وفي الحوايج، يعني زعما سراول وحدهم و les chemises وحدهم وكامل. عندنا من يبداو من nouveau-né حتى ل 16 سنة. عندنا les pantalons 16 تاع البنات، عندنا les salopettes، عندنا les hauts، عندنا les gilets sans manches، كاين large choix ما شاء الله. وين في صحتو هذا؟ عندنا البنات، oui لبسه بنات 12 10 كاين اختي. صحتو هذا رانا جايين، صحتو هذا قدام la station تاع المترو. كي تكوني رايحة لباب تخرجي زعما من la station تاع المترو، كي رايحة لباب نجيوك على la droite. Façon تسقسي تلحقي صحتو هذا، تسقسي وين جاي طومي جيري، رانا معروفين تما، يوروا لك المحل. رانا جايين مقابلين محلات نور على نور. تاع 12 سنة، 10 سنين، 10 و 12. شوفي كاين هذا الموديل يلبس 10، يلبس من 7 ل 10، هذا دار 750، يجي بالسروال ديالو. هاوليك دخلوا برك ابونيونا صفحة اللي التحقوا بال live تاعنا جدد، يدخلوا يابونيونا صفحة. كاين في البيج، كاين في ال vert، وكاين هكا في ال rose. اختي ورينا روبات من عامين 4 سنين، دوك نوريلك اختي. Les vestes وحدهم تاع الذكور عندنا تاع سكاي. كاين هذا الموديل يلبس حتى ل10 تاني. اسمع اختي، كاين هذا يلبس حتى ل12، فيه من 9 حتى ل12، يلبس يدير 690 الف. هاوليك يجي هكا بالشراشف، فيه ال rose وفيه ال marron وفيه البيج. كاين هذا الموديل تاني يجي style parka تاني بسكاي، هذا ما شاء الله يدير 725، هذا تاني حاجة top. دخلوا برك ابونيونا الصفحة اللي يلتحقوا معنا وجدد في ال live. يسقساتني على les robes من عامين 4 سنين. كاين هادو ما يبداو من 3 ل 6، 3 6، يعني تقريبا les robes كامل 3 6. هذه تاني 3 6. كاين هذه قعدت لنا حبة 3 3. هادو من عامين ل5، يعني فيهم ربعة، فيهم عامين، فيهم 5. هامليك عندنا ثاني les ensembles. هامليك، يعني كي تدخلي الصفحة تصيبي plus de détails. تدخلي abonner الصفحة حيخرجوا لك plus de détails، يعني في الصفحة نبارطاجيو خير وخير. وزيدي دخلي تاني abonner نا في فيسبوك، عندنا تاني صفحة في فيسبوك رانا à jour فيها تاني. voilà، كاين هاد la petite robe تاني فيها من عامين هذه حتى ل5 سنين. يعني كي تجوا المحل تشوفهم قدامكم خير وخير، يعني كي تجوا المحل تشوفوا السلعة خير وخير. صابي بلا مزية حبيبتي، بلا مزية. يعني حنا رانا نديرو live بالعاني باش كل واحد نورولو واش راه حاب يشوف، parce que في ال privé كاين بزاف الضغط، كاين genre يبعثوا بزاف les messages et tout، des fois ما كاينش الوقت باش نريبونديو لهم وكامل. donc نسيي هكا كل يوم نخطف شوية وقت ندير لكم live تقدروا تسقسوني فيه. والاسئلة اللي تعاودوا بزاف هما الكثر على التوصيل، التوصيل ماهوش متوفر. ومكان المحل راكم تشوفوا كي تدخلوا الصفحة تاعنا تشوفوا فيديو مثبت لتما رانا نورو exact وين جاي المحل. ما في الفوطو يبانو qualité. شكرا حبيبتي، ربي يحفظك. وصح qualité تاعنا معروفة يعني بشهادة تاع الزبائن تاعنا، jamais يعني toujours صدق والمصداقيه. الحاجة اللي نبارطاجيوها تجوا لعندنا تصيبوها كيما بارطاجيوها كيما تشوفوها قدامكم. بالك خير في الواقع يكونوا خير من les photos. des fois الكاميرا تحقر اللون، تحقر الموديل، ماشي كيما تشوف قدامك. voilà، كاين هادوما تاني double face. هامليك هادوما double face تاني شابين. هذا تاني في double face. كاين هذا تاع باربي. انستغرام ما عندناش انستغرام، non، عندنا انستغرام بصح ماشي طالع vraiment كيما الفيسبوك والتيك توك. فيسبوك ما شاء الله عندنا 173 الف متابع. تيك توك غير كيما حليناه رانا عندنا 600 متابع، 6000متابع. ما عندناش بزاف ملي حليناه، يا بيح 2 mois ولا. يعني فيسبوك لي à jour فيه بزاف. تيك توك انستا عندنا mais ماشي vraiment actif فيه. شكرا شكرا، ربي يحفظكم كامل. ايه ومن بعد صح. بارطاجيو لنا برك ال live maximum خاوتي، بارطاجيو لنا ال live maximum كامل. اللي تواصلوا جدد، دخلوا جدد في ال live تاعنا، يدخلوا يابونيو الصفحة باش toujours يوصلكم جديد. حبطنا la plus grande taille، ما يقتنع، ما اقتنعش بها. كاين تاني les modèles هادوما تاع ال bébé. هيك موفقين. شكرا اختي، ربي يحفظك. كاين هادو مثلا، هذا nouveau modèle دخل ما شاء الله قريب يخلص. عطونا زوج حبات مشا couleur، هاوليك النص ديالو خلاص لنا. عبد الحي. كاين هذا تاني تاع lin، هذا دار حاله، قعدوا منه ثلاثة حبات هكا في ال beige، les couleurs تاعو كامل خلاصو. اسمح سقسيك معليش. نعم. ديك هو تاع قدو واش عندكم؟ تاع العيد حبيت. تاع العيد. عندنا هذا الموديل هكايا. Sinon عندنا القمايج الداخل، les chemises. ال chemises. اه، هم الداخل غير تدخل يقابلوك ولا هاد les واش نصور combat، حبينا نماريو مع تريكوات ولا est-ce que chemise جماعة ولا تريكو؟ شوميز جاية style sport بالقلمونه، ماشي chemise classique. هم الداخل بقابلوك، تحب تشوفهم. إسراء الجنة، شكرا اختي، ربي يحفظك. يعني ال live حابط، ما بايش est-ce que ماشي وقته ولا ماشي ما ندير ال live هذا الوقت، يعني ما كاش حابط بزاف ال live. ادخلوا برك abonnez الصفحة وستناونا العشيه، عشية استناونا على الفائزين. Voilà الحسن خاوتي، انا نخليكم استناونا العشية ان شاء الله، رانا نبارطاجيو معاكم 3 فائزين اللي يفوزوا. بصحتكم، غدوه ان شاء الله روحوا للمحل، تجيو للمحل باش تدوا الجوائز تاعكم. Maximum نهار الاثنين، يعني سيو الحد ولا الاثنين façon، بعد نفهمكم bien كي نحط ال tirage. Bonsoir، مرحبا بك. عشية ان شاء الله نحط لكم tirage نفهمكم كيفاش تجوا تستلموا الجوائز تاعكم. وشكرا لكامل الناس اللي جاوا زارونا اليوم في المحل، كان اقبال ما شاء الله، كان اقبال روعه، يعني كامل الناس صابت واش كانت تحوس tout ça. والسلام عليكم..